أثار مهاجم كاظمة جاي ديمبلي ضجة كبيرة بإعلانه التعرض لصيحات عنصرية تشبه أصوات القرود من جماهير العربي. ورغم أن ملاعبنا لا تخلو من المشاكل والهوشات، إلا أنها المرة الأولى التي تشهد حادثة من هذا النوع. وقبل أيام تعرض البلجيكي لوكاكو لصيحات مماثلة من جماهير يوفنتوس ونال البطاقة الحمراء بعد أن احتفل بطريقة تثير الجماهير. حوادث عنصرية عدة شهدتها الملاعب، لكن بعضها ظل راسخاً في ذاكرة الجماهير، وربما يكون أشهرها ما حصل مع العاجي زوكورا عندما منعته منافسه التركي إمري بالأسود. ولكن زوكورا وزملائه قاموا بالواجب وتدخلوا بعنف على اللاعب التركي في كل لعبة. أما البرازيلي داني ألفيش فقد التقط حبة الموز التي ألقيت عليه من جماهير فياريال وأكلها قبل أن ينفذ الركلة الركنية. واشتكى الكاميروني ويبو المدرب المساعد لنادي باشاك شهير التركي من عنصرية الحكم الرابع الروماني كولاتسكو خلال مباراة الفريق أمام باريس سان جيرمان الفرنسي، ليترك الفريقان الملعب احتجاجاً وتستكمل المباراة في اليوم التالي. كما غادر أكثر من لاعب الملعب بسبب العنصرية، مثل الإيطالي بالوتيلي والغاني مونتاري ومواطنه بواتينغ والفرنسي مختار دياكابي. الأمور في ملاعبنا لن تصل بعد إلى هذا الحد، لكن ما حدث يطلق صافرة إنذار للانتباه لهذا الداء ومعالجته قبل استفحاله.